انت قاعد ورا بقالك ساعه، مش لما تقعد على الكرسي ماشي بقالي ساعه قاعد مستني زبون تخلصه حضرتك. ماشي يا فندم، ماشي يلا بس عشان مستعجل. ماشي حضرتك مستعجل. اعمل ايه طيب؟ يلا بس عشان هتحول خلصني. يعني ايه تتحول يعني؟ فاضل 5 دقايق واتحول، لسه واخد يعني حبايه. ايه الحبايه دي؟ هتحولك تعمل ايه يعني؟ ما انت هتعرف دلوقتي. يلا اعرف دلوقتي. في شعرايه هنا بتوجعني احلقها لي. ده اجيبها لك ازاي دي يعني؟ حضرتك مالك مش حلاق؟ ايوه حلاق، بس ايه شعرها بتوجعني دي؟ شعرايه بتوجعني، في شعرايه بتوجعني. شعرها بتوجعني؟ ما بشوف لك الشعريه بتوجعني. اعمل ايه دلوقتي؟ هتحلى شعرك ولا دعمك؟ الشعرايه اللي بتوجعني. الشعريه اللي بتوجعك؟ حضرتك احلق لي يا فندم. وانت حضرتك انت مش مدفعني فلوس قبل ما احلق؟ ماشي يا فندم، انت دافع فلوس قبل ما تحلق، بس اعرف انت هتعمل ايه؟ شعرك ولا دعمك؟ الشعره اللي بتوجعني. الشعر اللي بتوجعك؟ اه ماشي بسرعه بس عشان هتحول. طب عرفني بس هتعمل ايه عشان برضه هتحول يا باشا، هتحول خلصني يا باشا. يعني ايه تتحول؟ انا عايز اعرف انت هتعمل ايه عشان خاطر اشتغل انا. ماشي انا هتحول. هتحول يعني اعمل لك ايه؟ ما انا عايز اشتغل. في شعرايه بتوجعني احلقها. يعني ايه شعريه بتوجعك دي؟ شعرايه بتوجعني يا باشا. يعني اجيبها لك ازاي الشعريه اللي بتوجعك ديت يعني؟ دور عليها، انت مش دور حلاق؟ عليها؟ ايوه حلاق، بس احلق لك شعرك، احلق لك دقنك، عرفني هتعمل ايه؟ يا باشا انت واخد دلوقتي حق الفلوس اللي انت يا باشا هتدفع. خد فلوسك، هي مش موضوع فلوس. طب ماشي احلق لي عشان انا اشتغل. فاضل 3 دقايق يا باشا، انت لسه عمال تتكلم. اعمل لك ايه بقى دلوقتي يعني؟ الشعرايه اللي بتوجعني. برضه الشعرايه اللي حضرتك بتوجعك؟ انت عمال تتكلم كتير، ما تدور عليها يا فندم. يعني ادور عليها ازاي يا فندم؟ يا هو انا لما بروح دلوقتي حد بيقول لي حد شعريه بتوجعني؟ انا انت لما تروح لدكتور وتقول له بطني بتوجعني مش بيكشف؟ ايوه ماشي، ده اكشف على شعري بقى. اكشف على الشعر؟ ما تشوف الشعره اللي بتوجعني واكشف عليها. ماشي هشوف لك انا الشعريه اللي بتوجعك دي. اي يا قلت لك في شعريه بتوجعني. ماشي يا باشا، ما انا هشوف لك الشعريه اللي بتوجعك. هو في ايه؟ حضرتك بتهزر؟ حضرتك في ايه؟ انت اللي بتهزر مش انا اللي بهزر. انا بهزر ازاي يعني؟ انت اللي بتهزر مش انا. بقول لك شايف الشعر نازل على عينيا ازاي؟ ما هو ماشي، انا الشعر نازل على عينيك، انا لسه هبتدي يعني. بص هو والشعره اللي بتوجعني فين بقى؟ هشوفها لك دلوقتي الشعريه اللي بتوجعك دي. انا مش فاهم اجيبها لك ازاي الشعريه اللي بتوجعك دي. يا باشا انا عايز احلق. ثانيه واحده يا باشا. يا باشا هتحول دلوقتي. ثانيه واحده معلش. الو يا محمد. لا شغال. طب اطلع. طب ماشي ثواني هنزل لك. حاضر ثانيه واحده بس. ثانيه واحده. ايوه معلش يا محمد عشان معايا زبون كده مش عارف ماله. دقيقه واحده بس ننزل لك. ثانيه واحده. هو ايه اللي نازل له زبون مش عارف ماله؟ معلش يا باشا. طب ايه اللي زبون مش عارف ماله؟ انا مش عارف، حضرتك عمال تقول لي شعرات. بقول لك في شعرات بتوجعني. ايوه ماشي يا باشا ثانيه واحده بس، هجيب حاجه من حد واتحول انا دلوقتي. لا مش هتحول ان شاء الله. لا اله الا الله. خلصني يا عم، انا غلطان اني جيت حلقتي هنا اصلا. معلش. معلش اتأخرت. ايه ده؟ في ايه؟ في حاجة يا فندم؟ حضرتك فين الحلاق اللي هيحلق لي؟ فين؟ انا الحلاق اللي كنت بحلق لك، بس انت فين؟ انت بتحلق لي انا؟ بحلق له اصلا ما كانش كده. انت غيرت هدومك دي امتى ولا ايه ده؟ انت في حاجة؟ انا في حاجه؟ انت اللي فيه ايه؟ هو ايه اللي فيه ايه يا فندم؟ يلا يا فندم بسرعة انا جاي ايه مستعجل. الصوت ده يا فندم؟ مين حضرتك؟ مين مستعجل ايه بس؟ مين اللي انت فين الحلاق اللي بيحلق هنا يا عم؟ انا اللي كنت بحلق لك، بس لا مش حول انت ولا قوة إلا اللي انا بالله. كنت بحلق له. فين يا عم؟ انت كنت بتحلق لي؟ المفروض، بس مش المفروض ان انت اللي انا كنت بحلق له. البطيخة ولا الصوت دوت الحل البطيخة. ايه اللي المفروض ومش المفروض ده؟ هو انت ده الحلاق؟ ما هو انا الحلاق، بس حضرتك انت عملت كده ازاي انت هو ايه يا فندم في ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. انت ايه؟ انت اتحولت بجد؟ هو الدواء ده بيحول؟ دواء ايه؟ انت تعبان؟ انا اللي تعبان؟ سخن. في دواء في صيدلية اسخن من اللي انا شفته دلوقتي دوت. هو في ايه حضرتك؟ انا اللي فيها حضرتك؟ احلق لي يا فندم لو سمحت. احلق لك ايه بس يا فندم؟ هو فين اللي انا كنت بحلق له يا باشا يلا عشان لسه ورايا دلوقتي شبكه وكاتب كتاب. ما هو انا ورايا زباين برضو، بس انا يعني انا مش فاهم حضرتك فين اللي وراك؟ وراك كرسي يا فندم. ورايا كرسي. انت بتستخف دمك يعني عليا؟ انا اللي بستخف دمي؟ يلا يا فندم. طب ايه الصوت ده جه منين بس؟ انت تعبان؟ انت ايه حلقت وجيت لي؟ انت تعبان. انا تعبان؟ اديك حبايه دلوقتي. خليك كده. ممكن تحولني برضو؟ انت تعبان صح؟ انا اللي تعبان؟ تعبان. ده انت تعبتني. انا تعبتك؟ ده انت اللي تعبتني. وانا عملت لك حاجه؟ انت هو كل ده وما عملتش حاجه؟ انا عملت لك حاجه؟ يعني كل ده وما عملتش حاجه؟ يعني انا مش عارف فين البني ادم اللي انا كنت بحلق له. انت حضرتك غريب خالص على فكره. انا اللي غريب؟ لا اله الا الله. لا احلق لي يلا. لا في شعره بتوجعني هنا احلقها لي. برضه هي مش كانت فوق؟ ايه؟ مش كانت فوق؟ هي اللي كان فوق. الشعره اللي كانت بتوجعك نزلت تحت؟ انا اتحولت فعلا.
حولت خالص. يا فندم في مين اللي كان فوق؟ مين اللي كان فوق؟ في شعرات توجعني هنا، احلقها لي. هنا ولا هنا؟ الله العظيم يا جدعان دمك لا خفيف. لا انا مش عارف بصراحه. لا هتحلق لي ولا اروح؟ لا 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 انت حد تاني خالص خالص غير. وبعدين الصوت، انت جايب الصوت ده منين؟ انا عايز اعرف. ما تدخل اشتري من صوت جوه. مين دوت؟ شايفه؟ في حد جوه اهو. يعني دمك خفيف. انا برضو اللي دمي خفيف اهو. احلق لي يا فندم. ماشي هحلق لك حاضر. حضرتك والله مش انت اللي انا كنت بحلق له، يعني انت هو حد- ايه اللي انا حد مش انا يا تاني. فندم؟ يعني ولا الشكل ولا الصوت ولا حضرتك- ولا اي حد خالص يعني. احلق يا فندم وانت ساكت معلش. احلق وانا ساكت؟ اه انا مش عارف بصراحه يعني ايه اللي حصل بس. خلاص انا كده حلقت. شيل بقى البتاع تمام دي. كده؟ الحمد كده لله. الحمد لله. يلا بقى خلاص عشان مستعجل. مش بقول لك غريب. يلا احلق شيل. خلاص كده؟ اه انت تمام؟ ايوه مش انت حطيت لي الفوطه؟ يلا شيل بقى. يعني احط الفوطه واشيل الفوطه؟ ايوه. اوكي انت غريب على فكره. انا اللي غريب. غريب جدا. تمام. انت تعرف واحد اسمه محو؟ محو؟ مين محو ده؟ ما انت غريب شكله بالظبط. شيل. هو اللي بعتنا عليك. هو اللي بعتنا. انا بشوف مين محو اللي بعتك عليا دوت عشان مش عارف انا. اتفضل يا فندم خلصت خلاص. هو انا قاعد على راسك؟ انا لسه ما خلصتش بفلوسي. هو ايه اللي لسه ما خلصتش بفلوس؟ استغفر الله العظيم يا رب. في ايه يا عم مالك يا عم؟ إيه؟ في ايه يا عم؟ ايه ده؟ مالك؟ ايه ده؟ ايه ده؟ بتستغفر على ايه وانا عملت لك ايه؟ في ايه حضرتك؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه اللي ايه ده؟ ايه ده؟ انت تعبان؟ انت تتحول يا جامايكا انا جيت. يا عم محمد يا عم محمد الله. شفت بقى يا عم المعلم اللي معاك بيعامل الزباين ازاي؟ عليكم يا عم. يا عم على المثل اللي انتوا عاملينه فيا ده يا جدعان. عامل ايه؟ حبيبي الحمد لله. محمد قال لي سمير في المحل روح اقعد معاه وانا اقول له جاي لك زبون ينفع كده؟ ينفع. وقاعد من ساعه عيني متذنب جوه في الحمام. لسه ببتدي بقول يا هادي وانت تعمل فيا كده على الصوت. عامل له ايه؟ هو في ايه يا عم؟ في ايه؟ برضه حبيبي يا فندم. حبيبي ربنا يخليكم لبعض كده وبجد يعني هو حلق لي امبارح بقى شوف النظام وعمل الشعر اللي بتوجعني يعني ايوه الشعر اللي بتوجعني الشعر اللي بتوجعني امبارح كانت فوق ولا تحت. يا جماعه اللي عايز بقى يحلق حلقه جامده تمام يجي هنا عند محمد سمير. العنوان فين بقى؟ البنفسج 4 كوافير محمد سمير بجوار شركه كونكورد فوق مزاجه. ما هوش حافظ البتاع مش حافظ 10 جنيه خصم على محمد سمير وعلى سمير. السلام عليكم.